إذا أنت من الأشخاص المصابين بالسكري وبتاخد أدوية وعلاجات رغم أهميتها، لكن للأسف ما بتحميك من الشعور بالإحراج لأنك دائما جوعان وبتاكل في كل وقت وزمان. ما بتحميك من الشعور بالخجل لما يكون عندك صار في نقص في القدرة في الانتصاب وفقدان الرغبة الجنسية. إذا أنت سيدة ومصابة بالسكري فأنت بتعاني مع علاقتك مع زوجك بسبب عدم الرغبة، بالإضافة للآلام، وبتحسوا دائما بوجود الحكة المستمرة وارتفاع بالضغط، بالإضافة للمشاكل اللي في البشرة والعطش المستمر ومشاكل الغازات والروائح الكريهة بسبب الالتهابات الفطرية الموجودة دائما باستمرار. في حلقتنا اليوم رح نحكي باختصار عن ايش بيصير في جسمك لما توقف تناولك للنشويات والسكريات ل20 يوم، بعدين بنمدها لشهرين أو 3 أشهر كمان. طبعا حنجاوب في حلقتنا اليوم عن الأسئلة اللي دائما بتسألوني إياها بتخص السكري. هل فعلا ممكن الشفاء من السكري نهائيا بعد الالتزام بالحمية؟ وهل أساسا وكيف ممكن أعرف أني أنا مصاب بالسكري أو لا؟ وأخيرا إيش هي الحمية المناسبة أو إيش هو علاج السكري المناسب للشفاء التام من السكري؟ كل هذه الأسئلة راح نجاوبها في حلقتنا اليوم. اكتبوا لي في التعليقات عن جواب السؤال المثالي: هل ممكن ننشفى من السكري؟ وهل أنت مصاب بالسكري؟ وكم سنة صار لك مصاب بالسكري؟ كل الأسئلة هذه راح نتناقش فيها في التعليقات تحت ونجاوب على الأسئلة هذه كلها. بداية حلقتنا اليوم أكيد جيب فنجان قهوة ورقة وقلم، خلينا نسجل كل التفاصيل. في بداية رحلتك لمنع السكريات والنشويات بدك تكون حريص على انك تجيب جهاز السكر اللي عندك وتبلش تقيس السكر فيه باستمرار. ما تقيسه اقل من 2 ل 3 مرات في اليوم، لانه ضروري تعرف وين كنت وين راح تصير، وخصوصا اذا انت بتاخذ ادوية سكري، علما بانه الناس اللي ملتزمين عادة بادوية السكر هم الاكثر فرصة للشفاء التام من السكري، وهم اقل الناس اللي بيتعبوا لما ببلشوا رحلة الشفاء التام من السكري. الله يكون بعونك إذا أنت من الأشخاص اللي ما بتاخد علاجات والسكر عندك في 200 ومطنش، لأنه أنت حتمر في أصعب علامات الشفاء، وضروري قبل ما تبلش تاخد الدواء بعدين تدخل بهذه الحمية. في اليوم الأول من التزامك في الكيتو أو في قطع السكريات والنشويات بتلاحظ أنه ببلش قراءات السكر عندك تنخفض، واللي عادي جدا انك تشوفها في وقت من مرحلة من مراحل توصل بين 70 لل100. هي القراءات الطبيعية اللي لازم تكون انت فيها حتى لو تشخصت بالسكري. علاجاتك حتعجز تحطك في القراءة المثالية، عشان هيك دكاترتك بيحكي لك مشي هذا احسن ما يمكن تحصله طالما انت بتاخذ رز وخبز وسكر. على كل، مع بداية اليوم الأول بتبلش قراءات السكر تنخفض، وبتبلش قراءتك اللي كانت من دائما بين 130 ل 220 تنخفض بالتدريج. في اليوم الأول بتلاحظ أنك بلشت تتبول أكثر من المعتاد، بتصير جوع مخيف. مخك ما كان متعود على انه ينخفض قراءات السكر اقل من 150، فبتلاقي رغم انه السكر مرتفع بس مخك بيعاني من انخفاض السكر اللي تعود على قراءات عالية حتى يقدر يحرق، لانه دماغك حاليا ما بيحرق الا السكر. ودير بالك لما انت تبلش بهذه الحمية انت بتبلش تحمي نفسك من اصابة بالزهايمر اللي هو اسمه السكر النوع الثالث ومقاومة الانسولين الموجودة في الدماغ. في اليوم الثاني من التزامك بقطع السكريات والنشويات بتلاحظ انك عمالك بتتبول اكثر من المعتاد، لكن رغم انك عمالك بتتمول ما عندك العطش المرتبط بمرض السكري. فعطشك اليوم هو نتيجة فقدان السوائل مش بسبب ارتفاع السكر في الدم، وهذا التبول المبالغ فيه هو سبب انه جسمك عم بتخلص من كميات السكر الموجودة جوا العضلات واللي سوت مقاومة انسولين بالعضلات. رغم انه في سكر كتير وفي طاقة جوا العضلات، لكن ما عم تسمح لعضلاتك يدخلها بروتين. عشان هيك كل مرضى السكري بيفقدوا عضلات المؤخرة والأرداف وبيفقدوا عضلات الذراع، وبتحولوا من أشخاص عندهم كتلة عضلية وعظام مع كمية معتدلة من الدهون إلى شخص بيحول كل لحمه وعضلاته إلى كرة من الدهون. مع بداية اليوم الثالث وامتداد اليوم الرابع بتبلش قراءات السكر عندك تنخفض لما دون 160 لل 150، وهذه بتكون أعلى قراءات أنت بتوصلها. لما أنت ما بتوصل لل 180 الدرجة اللي عندها بتهلك الكلى، بتبلش الكلى عندك ترتاح لأول مرة من سنوات. دير بالك إنه الكلى بعد ال 180 بيصير السكر يطلع من الكلى
إلى المثانة، وكل جرام سكر عماله بتجاوز نفرونات الكلى، عماله بيسلخ جدران نفرونات الكلى لحتى يوديها للمثانة، وبالتالي مع الوقت بتتلف هذه الكلى، وهذا اللي بيخلي نص مرضى الكلى للأسف بيصابوا بتلف الكلى وبروحوا بتوجهوا للمستشفيات حتى تصير مبولتهم هو المستشفى أثناء عملية غسيل الكلى. طبعا انت لما عمالك بتلتزم بقطع السكريات في اليوم الثالث، عمالك بتحس بشوية صداع عم بيزداد مع الوقت، لانه السكر عم بنخفض اكثر واكثر والضغط عندك بقل. لما تنام في اليوم الثالث للرابع عم بترتاح الكلى لأول مرة ومعها القلب، لأنه كميات السكريات المهولة في الدم حتحبس معها السوائل اللي صارت تخرج مع البول في الأول يومين، وبالتالي حترتاح الكلى من عملية التبول المبالغ فيها اللي كانت تصير واللي ما كان لازم تكون أثناء النوم. لازم ترتاح الكلى أثناء نومك، ومعها القلب اللي ما لازم يرفع الضغط أثناء النوم. في اليوم الرابع هو اليوم الأسوأ لك بالحمية، هذا اليوم اللي بتنخفض فيه قيم السكر لأوطى مستوياتها بالنسبة للمعتاد، مع انخفاض كميات الجلايكوجين أو انتهائها في الكبد. كبدك ما عنده هلأ سكر، مضطر جسمك يلاقي مصدر غير السكر حتى يغذي الدماغ المدمن على السكر المتهالك من مقاومة الأنسولين داخله. في هذه اليوم، في اليوم الرابع، بتكون عن جد كرهاني وكرهان الساعة اللي حضرت فيها الفيديو وقلت خليني أجرب أقطع السكريات. بقول لك هذا اليوم الرابع هو اليوم الفيصل، اللي ما بيكمل بهاي التجربة هو الخسران، ومعظم مرضى السكر اللي بيكونوا لحالهم بدون إشراف هدول بوقفوا الحمية وبقول لك أنا ما قدرت أوقف السكر بسبب اليوم الرابع. اليوم الرابع لما تنام بيضطر الكبد يحرق أول عملية الحرق من سنوات للدهون المتراكمة داخله، واللي سببت لك الكبد الدهني اللي دكاترتك بحذروك إنه إذا استمريت رح يتشمع الكبد، وهذا اللي بيصير في مرضى السكر لما يتشمع الكبد عندهم بسبب الكبد الدهني. بتفيق باليوم الخامس بتكون نشيط جدا، لأنه لأول مرة منذ الميلاد، ميلادك أنت بالذات، بيبدأ كبدك يحرق الدهون الموجودة داخله وينتج لك الأجسام الكيتونية اللي بتبلش تغذي الدماغ اللي بيحتضر كان من نقص السكر. عشان هيك في اليوم الخامس بتفيق نشيط، بتفيق لأول مرة من سنوات، عندك صفاء غريب عجيب مو متعوده في ذهنك، قادر تركز بشغلك. في توتر وقلق دائما كان موجود معك، في اليوم الخامس لأول مرة من سنوات بروح. في بداية الأسبوع الثاني بتلاحظ أنه أنت بطلت تشعر نهائيا بالجوع، وبطلت تشعر حتى بالعطش، وكمية دخولك للحمام، مرات دخولك للحمام خلال النهار صارت قليلة وتقريبا انعدمت أثناء الليل. يعني أنت بلشت تنام زيك زي بقية هالخلق، زي تقريبا الأطفال، نفس هدول الأطفال اللي بيكونوا بالصف الثاني لو تقول لهم شخص معاه سكري وارتفع السكر معاه بكل براءة رح يعرف إنه أنت لازم توقف السكر. حيخطر في بالك أنه ليش أنا طول الفترة الماضية كانوا يحكوا لي كل السكر عادي، رغم إنه شفت إني أنا بأسبوعين بقدر أنزل قراءات السكر لتصير بحدود الطبيعي، ورغم إنه نزلت قراءات السكر عندك بحدود 120 و130 في الأسبوع الثاني، قراءات السكر صباحا بتضلها مرتفعة، وهذا طبيعي ما تقلق، لأنه سكرك حيكون دائما مرتفع بسبب ظاهرة الصباح، لأنه جسمك بيحب يرفع السكر الصبح حتى تكون في قمة نشاطك. وبنسأل نفسنا السؤال الثاني، ليش دائما كانوا ينصحوك بأنك تفطر في وجبة الإفطار، وهي فعليا أسوأ وجبة بتدمر صحة مريض السكري وبتحرص على أنه مريض؟ ليش بده إياك تكون مريض؟ ليش بدهم إياك تكون مريض؟ هاي الأسئلة مبررة وصريحة. خلينا ننتقل للفائدة الثانية، إنه حتصير نشيط رغم إنك صرت تزيد من فترات الصيام وبطلت تاخذ وجبة الإفطار، نشاطك صار أعلى، تركيزك صار أعلى من حتى مش من أول من بلشت بقطع السكر، حتى ما قبل إنك تدخل في الحمية أساسا. الشغلة اللي حتستغرب منها كمان إنه مع إيقافك للسكر أوقفت معاه الخبز، سواء كان خبز كامل أو خبز مضيوف له سكر، والاثنيناتهم زي بعض. لما وقفتهم تتحسن أمعائك، الارتداد عندك بتوقف، وقولون العصبي اللي كان مأرق حياتك ومخلي العذاب بواجه كل من بدخل على الحمام بعدك اختفى. مع تحسن وظائف الكبد عندك نتيجة انك وقفت تاخذ سكر الفواكه الموجود في السكر، وحتى الفواكه بتلاقي انه كبدك تحسن فصار يتخلص من السموم، فبتنخفض عندك الحكة المستمرة اللي كانت تخلي الناس يتساءلوا هذا ليش عماله بحك طول الوقت. اضف الى ذلك انه
النظر عندك بصير احسن، فانت صرت تقدر تطلع على الناس اوضح، صرت تشوف اشكالهم احسن من المعتاد، وتقدر تقرا الكتابات الموجوده على الحيطان. الغباشة اللي عندك بسبب تراكم السكر وتهالك الرؤية عندك اللي عادة بتصيب مرضى السكري غير المنتظم السكر عندهم بفقدان البصر. أضف إلى ذلك اللسان بتتغير حاسة الذوق عندك، لأول مرة بتصير تلاحظ أنك صرت تستطعم الأكل أفضل من المعتاد. بعد 10 أيام بتتغير حاسة الذوق عندك تماما مع تغير خلايا الذوق، وكل 10 أيام بتقلب خلايا الذوق. مع نهاية الأسبوع الثالث ومع تحسن قيم الفيتامين بي عندك في الدم بسبب إيقافك للسكريات وزيادة تحسن امتصاصك، خصوصا إذا بتاخذ بي كومبلكس أو خميرة كبيرة، بيزداد نشاطك وبتحسن نوعية نومك، فبتصير أنت تنام كويس. إذا كان عندك كوابيس بتختفي، وإذا كان عندك شد عضلي بإجريك بتحسن. تسأل حالك سؤال: خلصت تحدي 21 يوم، أوقف وأرجع أخذ قطعة الخبز وأبلش أعاني من الانتفاخات وأرجع السكر يطلع لفوق 180 و200 وأبلش أدمر بالكلى من جديد، ولا أكمل؟ ترى أنت لسه ما حصلت جزء بسيط من فوائد إيقاف السكر، لساتك بتعاني من مشاكل في أعصابك، واللي بتنعكس على عدم قدرتك أساسا على الانتصاب وفقدتك رجولتك. فبدك أسبوع كمان عشان تقدر ترجع لهاي الثقة بالنفس اللي بتلزمك أنت حتى تكون قائم بوظائفك. مع بداية الأسبوع الرابع كن حريص إنك تحجز موعد مع طبيبك، لأنه حتاخد معاه قياسات السكر اللي صار لك بتقيسها 3 أسابيع ل4، وضروري الطبيب يطلع عليها حتى بكل استغراب وسعادة ينزل لك جرعة العلاج اللي تعود إنه كل ما يشوفك يزيد لك الجرعة شوي أو يعطيك نوع دواء جديد على أمل يحافظ على حياتك لأطول فترة زمنية ممكنة. مش بس هيك، بتعرف إنه 50% من مرضى السكري بيصابوا بعدم قدرة نهائيا على الانتصاب بعد 5 إلى 10 سنوات من التشخيص لأول مرة بالسكري. فالجداد تشخصوا بالسكري لحق حالك اليوم قبل بكرة. طبعا لما انت بتوقف السكريات والنشويات جسمك يرجع للاستشفاء، بتتحسن وظائف الشعيرات الدموية والتروية الدموية داخلها، وبتشافي الجهاز العصبي التدريجي، بترجع عندك الرغبة الجنسية من جديد، وبتقدر ترجع تقوم بواجباتك الزوجية بدون ما تكون محرج من شريك حياتك، وبتقدر توقف الأدوية اللي مسترة على 3/4 مرضى السكري مع علاقاتهم مع زوجاتهم. إذا أنت سيدة برضو السكري بيأثر عليك جنسيا، مش بس بخربط لك دورتك وبيعمل لك مقاومة أنسولين نتيجته حتكون تكيس مبايض، بيأثر على انتظام الدورة وقدرتك على الإنجاب، لا كمان بيأثر مع علاقتك الحميمة مع زوجك، فبتصير عبارة عن نوع من أنواع الكوابيس اللي أنت أصلا ما بترغبي فيها بالأساس، وما عندك قدرة على الاستثارة زي زمان. وغير هيك انه افرازاتك المهبليه بتصير صفر اصلا. كل هذه بتتحسن مع قطعك للسكريات، وبترجع حياتك الزوجيه فيها حب واحترام ومحبه بينكم الاثنين. مع بدايه الشهر الثاني بتدخلي عليه وانت مبسوطه وبشرتك صارت ناعمه زي بشره الاطفال. طبعا ما هو جسمك خلال شهر كامل بغير البشرة، ولأول مرة جسمك بغير بشرتك، وفي انسولين منخفض وهرمون النمو عالي، وما في سموم اسمها سكريات عمالة بتمنع امتصاص البروتينات والكولاجينات والمعادن اللي انت اساسا عم بتدمريها بسبب سوء الاكل واختياراتك الغذائية. على كل في الشهر الثاني بيصير في تحسن ملموس في صحة الأطراف، فالخدران اللي كان موجود قبل السكري واللي مخليكي ما بتقدري تمسكي تليفونك وانت بتحكي فترة طويلة، وهي مانعتك من هوايتك المفضلة، أو بتقدرش تمشي مسافات طويلة بسبب خدران إجريك اللي انت مش حاسس فيهم واللي بخوفوك انك تتعرض للجروح. بتلاحظ انه لانك في الشهر الثاني قللت السكريات، سرعة التئام الجروح صارت عندك افضل، لانه ما في سكر يعمل التهابات في هذه الجروح، فصار يلتئم الجرح اللي كان يخوفك دائما عندما يصير في اجريك لا سمح الله من تحول الالتهاب بيتحول لغرغرينة، عشان ينقذوا فيها حياتك الاطباء يبتروا اجرك. ضروري انك تكون ملاحظ انه انت تحولت من شخص اكول دائما جوعان الى شخص دائما شبعان. عم بتلاحظ انك صرت تنتج بشغلك اكثر كصاحب شركة او مؤسسة او مدير في شركة. انت كموظف صرت تفكر تفكيرات ابعد من الوظيفة، صار عندك تركيز وقدرة على العمل، بطلت تفكر ان لازم اكل كل نص ساعة. بكل بساطة صرت تحول تاكل وجبة واحدة مع سناك بدل ما كنت تاخذ 3 وجبات و3 سناكات زي ما بنصحوك فيها المعظم. على كل انت الاهم من هيك النظافة الشخصية اللي بتتغير عندك،
فروائح الكريهة اللي كانت تطلع في الأقدام أو في مناطق التناسلية أو تحت الثدي أو عندك في منطقة الكرش بسبب التعرق وتراكم الفطريات اللي بتتغذى على السكر اللي بيطفح برا جلدك راحت واختفت. أضف إلى ذلك إنه الضغط اللي عندك اللي كنت تاخذ عليه حبوب بلش ينخفض وصار يزعجك بسبب الدوخة اللي تصير. فعلا من المحبط إنك تكون كملت شهرين في طريقك للشفاء وتيجي تتخذ القرار عشان لقمة خبز انك تخسر كل اللي فته وترجع من اول وجديد تضر حالك بالتدريج من اول وجديد. على كل حتلاحظ انت استمريت في الشهر الثالث انه في ظواهر جلدية غريبة كانت عندك، كنت دائما تروح على دكتور الجلدية عشان يكوي لك اياها، اختفت، اللي هي التآليل. التآليل بكل بساطة هي بنتيجة زيادة الانسولين وزيادة الاستروجين اللي بخليك اكثر اقرب للسيدات، فبروح بزيد عندك وبطلع. بتلاحظ انه اللون الغامق اللي بدل على مقاومة الانسولين في رقبتك من ورا صار رجع جلد طبيعي. اضف الى ذلك انه انت في نهاية الشهر الثالث لما تروح على طبيبك بكون مصدوم وسعيد بنفس الوقت، هو بشوف انزيمات الكبد صارت اقل قراءات بحياته شافها عندك، وبلاقي انه لما بشوف صورة الالتراساوند انه ما في عندك حتى دهون على الكبد اللي كان من المستحيل طبيا شفائها، شفيتها بس ب3 اشهر. اضف الى ذلك انه انزيمات الكلى اللي دائما بخوفوك منها لما بتعمل كيتو او بتقطع النشويات، اذا عملته صح بتنزل وانت بتحمي كلتك اللي كانت هيك راح تفشل لما انت عمالك بتاكل سكريات والتراكمي عندك مرتفع. ما في اكثر سعادة من مريض السكري لما يقرأ السكري التراكمي عنده بعد 3 اشهر ويشوفه بعد ما كان 10 ل 12 السكر صار 5 5.5، يعني طبيعي. يعني طبيبه بيستغرب وبقول له انت بطل عندك سكري، بس بقول له ضلك استمر على الدواء. انا بحكي لك استمر على الدواء طالما قراءات السكر عندك ما عمالها بتنزل تحت 100، بس معظم الناس اللي جديد تشخصوا بوصلوا تحت 100 وبصيروا يوقفوا العلاج وما بيرجعوا ياخذوه في يوم من الايام اذا استمروا في الحمية اللي اشفتهم من مرض السكري. بنهاية حلقتنا لليوم جاوبوني على سؤال الحلقة: هل يمكن شفاء مريض السكري تماما؟ هل انت مريض سكري؟ وهل عندك جزء من هاي الأعراض؟ اكتبوا لي خلينا نتناقش ونشوف انت وين بالضبط. واكيد في بنهاية الحلقة ما تبخل على غيرك بالشير، لانه زكاة المعلومة خير، زكاة العلم نشره، وما تبخل على حالك بانك تنضم للقناة وتكبس على اشارة الجرس حتى يجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تبخل على حال علينا بانك تعملنا لايك، وبتقدر تتابعني على كل وسائل التواصل الاجتماعي: انستغرام، سناب شات، تويتر وتيك توك. واكيد كل ما في الحلقة من معلومات ومساطر موجودة في المقال المثبتة بصندوق الوصف، موجودة في صندوق التعليقات في قسم التعليقات مثبتة اكيد. وادعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارس كيتو اند فاستنج بلانت. واكيد اذا بدك معلومات اضافية كيف تشفي انت الكبد المتراكمة فيه دهون ومسموم، بتقدر تشوف الحلقة الموجودة هون.